السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. اللي ما كيعرفني، سميتي انس، عمري 26 عام، من كازا. سافرت وجلت وخدمت في الغربة ومازال عايش في الغربه. Et هاد الفيديو هذا ça va être du très direct. الناس اللي كيصيفطوا لي ميساجات كيقولوا لي على قبل القرايه، و ça va être un sujet qui est très simple, d'accord. انا ماشي واحد الانسان اللي خريج ديال المدرسة عليا او لا مشيت la fac او لا جلست وخدمت على قرايتي ودرت وتعلمت وتابرت et cetera. Voilà، انا ماشي خريج ديال المدرسة عليا، mais نقدر نعطيكم نصائح ديال شي واحد اللي خرج مع ناس اللي هما مخرجين من مدارس عليا. C'est-à-dire ماشي كاع الناس اللي عندهم un diplôme ولا داروا شي حاجة بالقرايه راه كيعني انهم successful في حياتهم. الا كنتو كتشوفوا successful بالفلوس، كنتو كتشوفوها ب carrière، point de vue واحد اخر هذاك، je n'ai pas commentaire. Mais الا نتوما كنتو كتاخذوا القراية كانها un degré مهم في حياتكم، انها elle est très très indispensable dans votre vie quotidienne, donc mais ما عندي ما نفيدكم في هذاك le sujet, d'accord. الناس اللي عندها الباك، الناس اللي عندها امتحان مهم، الناس اللي باغا تنجح، حيت كاملين باغيين ننجحوا، ما باغيين نسقطوا، على قبل المجتمع، عائلتنا، على قبل راسنا، على قبل النظرة ديال الاقرباء ديالنا et cetera. اكثر كاين اللي باغي ينجح على قبل مو. انا كنت من داك النوع اللي كنت باغي ننجح على قبل الوالدة ديالي، ماشي على قبل انا، حيت هي اللي كتشوف انه داك الباك هو انجاز عظيم. بالنسبة ليا c'était une porte d'entrée. كون ما كانش عندي الباك كنت الخدامي اللي دفعت ما غنخدمهمش. كون ما كانش عندي الباك كون ما وصلتش لواحد ال niveau intellectuel اللي طالع في ال lycée مثلا. كون ما كانش عندي الباك كون رفضوا لي الفيزا، يقول لك انت ماشي diplômé غادي تخدم مثلا، الله اعلم. Y a plusieurs choses يقدروا يتحلوا باكسيون وحده هي داك النجاح. من الاكثرية راه كاين على قبل والديه. اللي نبغي نقول لكم من هذا المنبر entre guillemets، هادو الوالدين والاباء والامهات، ولا حتى حنايا غنكونوا اباء وامهات، ما ستريسيوش ولادكم على شي حاجة اللي نتوما ما وصلتوش ليها. C'est-à-dire كاين شي اب وصل الماستر باغي يستريسي ولدو باش ياخذ دكتوراه ولا باغي ياخذ ماستر. الحياة اقدار. 2026 هذه فهمتوا ان الفلوس هي اللي كتحكم العالم، ماشي طيبوبات القلب، ماشي النيه، ماشي تقول الحقيقه، ماشي تكون انسان صادق. انا كندوي انك كتنجح في العالم، ماشي تكون نتايا كمسلم ناجح. واش فهمتوني؟ حيت غيجي عندي شي واحد يقول لك لا والنية والارزاق داكشي دينيا. انا كندوي معاك على ال monde capitaliste، كندوي معاك على العالم اللي ما عندكش باش تشري خبزه ما يشريها لك حتى واحد. انا كندوي معاك على العالم اللي الا انت ما كريتيش ما كاينش فين تبات، تبات في الزنقه. كاين جمعيات، كاين خيريات، كاين بزاف الحوايج، ولكن صعيب الحال انك تقنع شي واحد انه الفلوس ما حكمش العالم. الا كنتي مامن بهذه الفكره، ما كنتش مامن بالفكرة غتجيك غريبه. Bref، انت ولا انت اللي عندك الباك، اول حاجة ما تستريسيش راسك. كون كان الباك صعيب تلقى نسبه النجاح ناقصه ونسبه السقوط عاليه، d'accord. هذه اول حاجه، ما تستريسيش راسك. ثاني حاجه، انت عارف راسك عندك واحد l'objectif qui se détermine على واحد 8 jusqu'à 12 examens في ظرف 48 ساعه، 72 ساعه. خاصك ت consacrer واحد الوقت مهم باش تشوف انه les actions qui payent, c'est les actions qui vont payer انك تنجح، ماشي الزهر، ماشي الحظ، ماشي دعاوي الوالدين، ماشي الامتحان كان ساهل، ماشي النقله. بزاف د الحوايج اللي انت كتامن بهم ماشي هما اللي غيخليوك انك تنجح. اللي يخليك تنجح هما les actions اللي كدير. انا واحد الانسان اللي كنت كنكره ال maths، طرا لي مشكل في ال sept مع واحد الاستاذ، من ذاك النهار وانا كنكره ال maths. كان عندي مع ال SVT، كان عندي شوية مع ال physique، من بعد بديت نكره ال physique بواحد الاستاذه. Bref, trauma. ملي ما جبتش واحد المعدلات زوينة لاشيت، mais لاشيت ما بقيتش مكمل. من الاول في sport، الاول في l'anglais، passable jusqu'à très bien, jusqu'à très très bien في ال français، العربيه، التربية الاسلاميه، من بعد الفلسفه. من بعد كتختار الشعبة اللي كتبغي، كتكون مزيان في العام الاول. درت compta، من مورا درت GE. يعني مادة وحده ما كانش انا غتخرب لي حياتي، ولكن بدلت لي التفكير ديالي، دفعتني انني ناخذ واحد التيار. داك التيار هو اللي خلاني نولي هكا كراجل. فهمتوني؟ داكشي اللي كتدرس راه كتعطيه وقتك بزاف، دماغك كيتربى على داكشي اللي كتقول نتايا. Mais الا كان عندك منظور فقط ادبي، يعني انت كتشوف غير la leçon ك leçon، راه ما يمكنش انت تاخذ داك le principe اللي تعلمتي في la leçon. علاش حنا كنقراو؟ كنقراو باش نتعلموا. فهمتوني؟ Donc انت خصك تتعلم داكشي اللي دابا الاستاذ كيكون كيشرح لك، انت tu dois comprendre. Tu dois pas seulement entendre, tu dois écouter et entendre. Active listening. انت حاضر. مشاكل في الدار، مشاكل د الوالده، فلوس ما كايناش، كرا، حوايج، طوبيس، الالبوم فلاني، الفيلم فلاني، Netflix، PlayStation، ال cyber، ال billard، كورة d'honneur، Champions League، ميسي، نيمار، سمي لي كاع اي حاجة تقدر تلفك على قرايتك، راه ما غتهربش. وانا اللي كنقول لكم هادشي، اللي كنت مبلي ب les jeux vidéo، كنت مبلي بالسيبر ومشي نريح، مشي لل terrain، الوينرز، اللعيبات. يعني كتكون مبلي بواحد les trucs اللي راه ما غيمشيوش. Mais انت وقتك كيضيع، انت ولا انت وقتك كيضيع. داك الفيلم غتفرج فيه ساعة ونص، كون درتي ما ينفعك، تعلمتي لغة جديده، تلاقيتي مع صاحب جديد، دويتي على projet، تفرجتي في documentaire، قريتي القران، قريتي la Bible، قريتي شي حاجه، درتي شي حاجة اللي غتفيدك. Mais انت الوقت اللي كديرو pour des activités، هذوك les activités اللي ما كانوش يعاونوك في l'adrénaline و ta personnalité، ابعد منهم. فهمتوني؟ النقطة اللي خاصكم ديروا في دماغكم واللي مهمة مهمة هي حتى واحد ما غيجي يقول لكم ها هو الساروت راه ديال داك الباب، ها هو المفتاح للنجاح. ما كاينش اللي غيقول لك، خاصك انت تلقاه، انت ولا انت تلقى la routine ديالك. واللي ما عجبوش الحال بعد منه، واللي ما عجبوش الحال يبعد منك، حيت en fin de compte راه انت اللي غادي تنجح وسميتك اللي تكون في السبوره، في ديك الورقة اللي كتكون imprimée ولا في ال site فلاني. انت اللي من بعد باغي دير ديبلوم فلاني، انت اللي باغي تخدم الخدمة فلانيه، بسبب حاجة وحده اللي هي داك العام. تقدر حياتك تبدل كما تقدر حياتك تكون هي هي، الله اعلم. ما كاينش اللي يعطيك الساروت يقول لك سير حل داك الباب. انت خاصك تلقى مفتاح النجاح ديالك. La meilleure des choses باش تلقى هاد مفتاح النجاح، هو راه مفتاح النجاح ومفتاح النجاح. المفتاح النجاح ديالك هو انك دير داكشي اللي قال لك راسك، ما تبعش هضره الناس، d'accord؟ الهضرة ديال الناس راه مديوره للناس، ما مديوراش ليك انت. دابا انت الا كنتي غتسمع هاد الهضرة هادي، انا بغيتك من بعد مابقاش تسمع ليا، تولي ما كتقبل حتى فكرة الا ما فهمتيهاش 100%. تولي لا انا قلت شي حاجة ما دخلتش لدماغك، soit كطلبني نشرحها بحال شي استاذ، استاذ ما فهمتش. ولكن انت باش absorber chaque idée كتجي قدامك، اي énergie كت absorber يها وكتاخذها وكت impacter لك حياتك. ما نعطيك مثال، انت باغي تفيق في الصباح، تضربها بجريه، تريح في قهوه، تقرا كتاب، ترجع للدار، تدوش، دير شي خدمة في PC وتنعس. كيجيك شي عشيرك مع 12 كيقول لعبوا ماتش مع 7، كيولي الماتش ملعوب مع 7:30، 8 الا ربع، ساليتي مع 9:30، دوشتي هي 10، واجي نريحو في واحد الشيشه، واجي نريحو في واحد القهوه، كتشد 6 حتى 12 الليل، ها هو مشى لك نهار الحد، ها انت بديتي الخدمة الاثنين. كامل طرا لنا هذا ال plan، que ce soit هنايا في الغربة ولا que ce soit في البلاد، اي واحد في اي قنت في العالم طرا هذا ال plan. جنسية مختلفه، nationalité مختلفه، عمر مختلف، جنس مختلف. Donc انت اللي خصك تفهم هو انه هاد la personne اللي ت impactات بهاد la décision étrangère ولا هاد l'influence راه تبدل المستقبل ديالها في ال total، لانه كانت غتبدا سيمانه زوينة مرتاحه، دارت une activité sportive، خرجات اثنين، ثلاث، الاربع، قهيوه. هو دابا لا، غتفيق نهار اثنين معطل، فيك les courbatures، غتمشي للخدمه، تفو ناري ناري كنت درت كورة في حياتي. تقدر ديك السيمانة تكيف فيها كاع بسبب ديك الفقصه. راه y a plusieurs scénarios، راه الحياة فيلم، ماشي الحياة فيلم. يعني انك انت اي حاجة كدير كتقدر ت impacter لك مستقبلك. تقدر دابا انا نطفي الكاميرا، نتحرك في الطوموبيل، نوصل بكري للخدمه، وترى شي مشكل هنا، تسعل العافيه، الله يحفظك. كما نقدر نبقى هنايا جالس دابا مع شي واحد معكم خارج، طرا شي accident قدامي، يعني كون كنت انا اللي صايق، الله يحفظ، نكون انا في ذاك l'accident، الله يحفظ. يعني les scénarios اللي كيطيحوا لك في دماغك راه c'est des scénarios qui sont véridiques dans une vie parallèle. فهمتوني؟ اللي خاصكم تفهموا انه انت الا انت tu as décidé انك باغي تنجح في واحد الامتحان، هذيك la décision كتهمك انت، كتهمش والديك، كتهمش خوتك. غيفرحوا لك وغادي يبكي ولا تفقستي ولا خسرتي ولا سقطتي، الله يحفظ، ولا الله اعلم. Mais الا نجحتي برافو عليك، الا سقطتي c'est pas grave، نعاود مرة اخرى. وخاصك تحط قدامك ديك الفرضيه. Bien sûr الفرضية الوحيدة هي انني ننجح. انا ما كنتش كنفكر كاع في شي حاجة سميتها السقوط، يعني تايق في راسي. Mais انا كنقول لك انه راه un pourcentage ملي كتمشي ما حافظش، ما عارفش، ما قاريش، ما مراجعش، ما مبوكينيش، y a un pourcentage تسقط في اي حاجه. مشيتي تريني بلا ما دير l'échauffement، غتوعد. كذبتي على شي واحد باش دوز test كورة، انت تفرجتي. مشيتي دوز امتحان concours ما راجعتيش، مشيتي تاخذ الفيزا بلا documents، يرجعوك، سقطتي، فشلتي. Donc ديروها في دماغكم انه puisque كاين نجاح كاين الفشل. الفشل كيعني انك tu n'essayes plus، ما تبقاش تحاول باش تنجح، تما كتقول انا فشلت. Mais الا خسرتي وعاودتي الكره. وفقتي مرة اخرى قلتي I will try again. المحاولة ما كتعنيش الفشل، المحاولة يعني باغي ننجح. Déjà c'est un pas positif. Let me try، خليني نحاول، نحاول ويحل الله. هي هادي. عندك الباك، عندك امتحان، عندك un sujet اللي خصك تراجع عليه، عندك une date précise، شحال من حاجة اللي في دماغك اللي impactée بسبب ديك 8 السوايع، 9 السوايع اللي كتكون خارج فيها من الدار، كتقرا، كتحفظ، كتراجع، كتخمم، كتسهر، اي حاجة كدير في ديك 9 شهور د القراية راه ça va jouer un rôle positif او négatif نهار الامتحان. يوم الامتحان يعز المرء او يهان. كنتي داير فيها صعصعص العام كامل، انا اللي كنخرج عندي موطور، عندي SH، ما نعرف شنو، ولا انا بابا شرا لي طوموبيل، ولا راني مصاحبه وراني كنخرج وراني كندير وال week-end مراكش. نهار الامتحان تحس براسك حمار ولا تقول معليكش، حيت انا واخا ما كنتش معايا واعر في ال maths كنت كنجاوب ديك petit a petit b، هما اللي كنربحوا النقاط، 1 2 1 2 كنرقع. العام كامل كنشوف zéro في ال maths، ال bac جبت 10. علاش؟ حيتاش pour les 2 jusqu'à 3 dernières semaines قبل الامتحان كنت كندير ال maths، ما كنشوفش داكشي الاخر بحال راني عارف، alors كون راني ما عارفش، عارف mais فاهم ولكن ما حافظش. Donc ملي جا الامتحان وليت كندوز، راني كندوز بواحد الثقة راني ناجح، راه ما كاينش الغلط، فهمتي؟ ما كانش لا نقول لا والو. في الاخر جبت 10 42 الحمد لله لحد الان. بس ديك 10 في ال maths كون حطيت الورقة كما كنت كندير العام كامل كنت غادي نصفر. Mais فقت en retard، mais quand même فقت، درت شي حاجة. كيفاش كنقول لكم، النقاط راه ما كاينين والو، انا كتكون الاول في القسم ما كاينين والو مقارنة بالدنيا. انا كتكون واعر في un sujet ما كاينيش انك كتكون واعر في الدنيا. انا كتكون كتعرف دوي لغات ولا كدوي ب l'anglais في القسم ما كاينيش كتعرف تحاور بها في الزنقة. انك كتكون فيك تخرج العينين في la salle واللعيبات و les muscles ما كاينيش انك غتكون كتعرف تضارب. وانا كتكون عندك les abonnés و les followers وتخربي في انستغرام ما كاينش انك ناجح، ولا انك auto-entrepreneur، ولا حيت كتعرف تدخل الفلوس بال trading زعما راك واعر. Ça veut rien dire pour n'importe qui. دابا راه درت واحد la réflexion، البلاصة اللي خدام فيها انا j'ai un très bon salaire وكندير فلوس à gauche à droite، فهمتي، surtout في السياحة وديك التخربيق. Mais لقيت راسي انا كنحلم غير ب 0.01% ديال شنو لوطيل كيحقق. Donc الا كنت انا كنحلم ب 10000 اورو، 20000 اورو، 30000 اورو، راه ça représente 0.01% داكشي اللي حقق لوطيل. باش تفهموا انه c'est pas de la rigolade. انك انت كتحلم بداسيا، كاين اللي كيحلم باودي، كاين اللي كيحلم برولز رويس، كاين اللي كيحلم بوغاتي، كاين اللي كيحلم ب jet privé، كاين اللي كيحلم ب A380 personnel. راه الحماق. كما انت كتحلم تشري trottinette électrique، اللي كيحلم بيكالا électrique ولا VTT، ومن بعد فيسبا، ومن بعد ستانج، ولا الله اعلم G6R، ومن بعد Z1000. هادي des échelles. C'est pour ça انك كتكون الاول كتجيب 18 في ال sport، ولا الاخر في ال maths، ولا الاول في ال physique، ولا الاخر في l'anglais، ما كتعني والو. لانه à part القراية انت واش كتفكر، واش كتحلم، واش باغي تحقق شي حاجات. راه الا ما كنتيش كتقدر تحلم وتحقق، بعدا غير تحلم. L'étape الاولى هي انك كتكون كتحلم، l'étape الثانية هي انك تكون كدير des actions على قبل الحلم ديالك، والثالثة هي répète، عاود نحلم، ندير des actions، نعاود ال processus حتى غيجي النجاح امامك، غيجي بحال شي Champions League يعطيوها لك، ها هو le succès ديالك، مبروك عليك. من جاية ولا انت الا كنتي غير كتفكر وما كتحلمش، ما كتخيلش، ما كتعطيش راسك الوقت توهم راسك وت obséder راسك بداك le point، ما غتمشي فين، ما غتمشي فين. وكون على يقين راك ما غتمشي فين، لانك غتكون عندك احلام basiques، غيكون عندك اشخاص طايرين بيك basiques، ما عندهمش حتى impact في العالم، ما عندهمش حتى impact في العالم. Et en fin de compte تبقى تشارج التلفازه وانستغرام ويوتيوب ونتفليكس و غتولد وغتزوج و point barre، rebelote. Donc pour éviter هاد le train de vie qui est banal et quand même تشوف شي حاجة في الدنيا، تسافر، تدور، تحكي مع بنادم، تدوي مع بنادم، تحاور مع بنادم، تاخذ des idées من عند بنادم براني ولا بنادم عنده l'expérience، خاصك تعطي الوقت لنفسك، خاصك تعطي راسك l'opportunité تحلم، تحط des actions وتكمل تكمل تكمل non-stop non-stop، عض في داك الطرف ما تطلقش منه، فهمتي؟ شي تغميسه هي هذيك. Et en fin de compte soit غتنجح soit غتفشل، عاوتاني حتى بالمنظور ديالك. بالنسبة لي انا راك نجحتي، انك كتعيش كيما بغيتي، كتسافر، كدور. كاين اللي بالنسبة لي انت راك فاشل، كاين. كاين بالنسبة لي راه والو، ما il a zéro commentaire، كيضيع في الاكسجين. Donc انت دور كون داير بالناس اللي غيشجعوك على داكشي اللي بغيتي توصل. On va donner un sujet plus, on va faire une vidéo plus détaillée على le sujet ديال الباك ولا ديال الامتحان ولا كيفاش تدخل في ال zone ديال ال concentration، بحال شي لاعب الكره ملي كيمشي معسكر تدريبي راه كتدرب، كتعلم. بحال شي واحد كيدير شي اعتكاف، كيمشي لراس الجبل، بحال داكشي l'hivernation، فهمتي؟ Période ال bac، période الامتحان، فترة صعيبة pendant des objectifs. Laissez-moi des commentaires، قولوا لي اش بان لكم. On fait un point على هذا le sujet ديال الامتحان ولا القراية ولا اللغات ولا هذا. يعني انا c'est chaque vidéo a son thème. ما انتم عارفيني دابا، بديتو كتعرفوني اكثر، كنسولكم لعيبات، mais en fin de compte كندير داكشي اللي في راسي غير حيتاش je gère mon planning وحياتي الشخصية و mes actions au jour le jour. عندي un objectif، كندير des actions au jour le jour. كاين شي حوايج كيتقلوني، شي حوايج كيزيدوا بيا القدام، شي حوايج كيكبروني، شي حوايج كيعلموني. Et c'est comme ça qu'on grandit, c'est comme ça qu'on continue à grandir. Merci beaucoup على وقتكم. لو وصلتوا للاخر ديال la vidéo، leave a like or comment، او لايكيو le premier commentaire اللي غيكون مكتوب، et on reste en contact بيناتنا، انستغرام، تيك توك، يوتيوب. Et bientôt, إن شاء الله, dans un mois ou deux, plutôt 2 mois, on va faire des lives. ندويو، ناخذ sujet، ناخذ le sujet ديال le top commentaire ديال la vidéo، نديرو عليه live. و ça peut être un bon commencement ان شاء الله لواحد la période واحدة اخرى اللي جايه، اللي هي fin août، septembre، octobre et cetera. العودة الى الدراسه، العودة الى العمل، الصيف سالا، شحال من حاجه. Mais غتشوفوا انه ملي كتكون نتايا اللي متحكم بال planning ديالك وانت اللي عندك اهداف وانت كيفاش كتشوف حياتك، حتى واحد la liberté، la liberté شحال زوينه. ان شاء الله نبارطاجيها معكم. كان معكم انس، thank you so much، peace and love.